طلب اخي علي وانا خادم، شنو الصار؟ يا الاسرع من عرش بلقيس حبك من دخل قلبي. القصيدة بها مقدمه وبها قصة حقيقية، تقول الى من عاهدتني بان لا تتركني حتى في عالم البرزخ، ولكنها تركتني في عالم الدنيا لاسباب مشلوله، فلن تخطو اسبابها المشلوله خطوة واحدة على ارض قناعتي. شنو الصار يا الاسرع من عرش بلقيس حبك من دخل قلبي، رغم ما كنت قافل قلبي عن الشوق، بيه المعجزة حبك وبيه اصرار. يا المرجع ضحكت الراحة ويا عزاز، وقامت ضحكتي يسمعها سابع جار، واحلى ايام بالحب عشنا انا وياك شوق ولهفه واستقرار. وحبك من حكيته ليوسف الصديق قال اسكت بعد لا تكمل اترجاك، لا تسمع زليخة وخاف منه تغار. قبل تندار لي بس كنت افكر بيك، لكن هسه ما ادري بيك، جاهل كان صوتي ويركض بمكفاك، شق منك قميصك وانت ما تندار. قبل ايدك بدي قدام كل الناس واقول لك عيب وتقل العشق مو عيب، لكن هسه مو وياك اذا وي طيفك اقعد انا نص الليل يقعد عن قعدته متار. قبل فرقتنا كانت بس سواد الليل، وتجيني من الصبح ملهوف، لكن هسه تجي مكتوف الله وتبرد لهفتك قوة، وانا ادريك صاير نار. مراسيلك قبل مزدحمه عالشفين، ومن كثر الجمال البيهن المكتوب يا مرسال الاجمل حاير ايش اختار. لكن هسه مرسالك اسير وجاي من نيران، وانا اتنطر بالباب بقلب الوالدة الملهوف، اذا ما وصل مرسالك اظل محتار. فقير الحال بس لما كنت وياك جيوب بكل شي متروسات، ومو على الفقراء اتصدق على التجار. فقير الحال بس لما كنت وياك جيوب بكل شي متروسات، ومو على الفقراء اتصدق على التجار. لكن من عفتني اختلف بي الحال، الكل شي كان بجيبي صفن بس الجفافي، وما تصح مرات يحترقن كثر ما دمعي ينزل حار. شهرين بعشرتك والله عايف ناس راد وياهم من سنين، قمت ما اشوفهم لو حتى جو خطار. وانا الخاطرك لي هسه ما رديت، وما حنيت الهم بس الك حنيت، وانت بكل صلافة عين رديت على بعض الناس، وتحط قبال وياهم صور تذكار. شنو هالصار؟ قبل تحكي لي عنك كل شي بالتفصيل، من الشمس ما تطلع لحد ما تغيب، هسه ايش غيرك عني بسلامك قمت احسن بيه كوم اسرار. شنو هالصار؟ اذا تقدر بدون تعيش اقول لك روح، بس اسمع قبل لا تروح واحفظ زين فراقك باب خيبر وانا مو كرر. الله علاء متت وشفايفك بيهن بخت روح، واجيب منين بغيابك بخت روح، صحت لما شفت زفتك بخت روح، وتمنيت البخت مقيول لي من علاء العبيدي.